فرصة باش ربما تاخذوا المليار تاعنا، المليار لو ينتظر فيكم انتم اينما كنتم. في 45 دقيقة ولا شوية اكثر راح تجمعنا كيف كيف. نتمنى ان شاء الله حتكون معمره فلوس، معمره شيك، معمره كيما يقول لك fric، من خلال les 22 candidats اللي هما راه سوف يتم الاختيار تاعهم. راكو ça va، اكو لاباس، اكو bien، راكو en forme، راكو en forme. انا déjà رانا جايين غير crescendo، غير بشوية بشويه. انا متحصلين déjà على 12 مليون، 100 مليون، ونتمنى ان شاء الله أنها اليوم نروحوا نزيدوا نطلعوا. احنا ماناش من صحاب هذوك اللي يتمناو غير المليار برك. انا هكذا لا ماشي هكذا. دون اطاله، لا ما نطولش عليكم، نرحبوا déjà اولا وقبل كل شيء بال nouveau arrivé. ورا nouveau arrivé، واش راك مسيو الياس؟ ça va، الحمد لله. لا باس؟ لا باس. numéro 18. الياس من مدينة وهران. مدينة casting تاع وهران تاع. oui. صحيت الياس، واش دير تا؟ Pâtisserie، راني عاد نجري باش نحل شو. قول والله. oui. مليحة كتدي المليار، كيفاش تحل pâtisserie وتبيع لنا هذيك الطارطه هذيك، تبيعها لنا بواحد شحال، 20000؟ Plus، 60000. لا sérieux، شحال دير الطارطه في وهران؟ الله الله، زعما هذيك شغل. Top كاع. Une tarte، mini tarte، ما قلتلكش. Mini tarte. اه. 100000 هكا. وشنو؟ ما نديروش. وين؟ غير الخير. هكا تاع anniversaire ولا. اه، 1000 دينار. آه. والصغيره، انا ديك على الصغيرة اخويا، انا صباح ندير لك حساب. Mini tarte 15، les شحال؟ Tartelettes 15. 15000. اه، 15. 150، ça va. ما لحقتكمش الحمى تاع رمضان تاع لا. 25؟ عندك طارطه في البواطه تاعك الياس؟ ان شاء الله. هذوك يشوفوا ال tirage وال ordinateur، ماذا يقولون لنا؟ في ادي ولا غلي حق لي واحد خويا، شكون هاي هاتي، هضر برك. تما خير من ال ordinateur، روح برك. اه، ودا حاب يقول وقتاش 10 بسكي. الله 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 الله. انا بالك انا كنت ماذا بيا نتلاقاك في النصفيه، نتلاقاك في 27. وبالاخ كمال والمشارك تاعنا مع هذا ال VTR، شوف هذه. حاج لكمال، دركي سابق متقاعد من أصعب العشرية السوداء. الحلم ديالو يمشي للبقاع المقدسة، رغم أنه صرح أن مليار سنتيم. سيد كمال حاج هني. Affirmatif. هكذا ولا affirmatif؟ نعطيك انا دوكا كمال حاج هني كيفاش جا من البواطه تاعو. على بالك سمح لنا، رانا vraiment on est désolé désolé désolé، نوضناك. كاميرات هلا قالوا له كما شافه كان هنا بواطه تاعو، قلنا له ارواح، رفد la boîte تاعو. يا درا قال لك علاش جورج زعما ادعي لي، ها يا سيدي. ومن بعد جا نعلبوها قاعد، والله ما لا بالي سيدي انا. ومن بعد حبس هنا قال لي هكذا ايصاي دي كاميرا تاعك. حطها، فهمت على بالك يا اخي، درت كاستينغ ومشيت تحبي تجي ما كاينه حاجة ما تعرفهاش. تفضل. دابا شحال كنت متمني بان جماعة معاك. قول والله هذا متمني، طيحت لي ال moral هكذا على بالك. والله ما انا normalement كي تقولي انا كنت متمني تخلط هنا. على كل حال انت راك متمني باش تلاقينا، وحنا كنا متمنين باش يكون معنا واحد اللي ان شاء الله نهاية l'émission. ان شاء الله. راني نقرا في l'affiche تاعك بلي نتايا من بين الامور اللي راك ماذا بك انه تمشي بهم لما تحصل على مبلغ محترم. ورا monsieur l'agence لا صاحب هذاك، هذا هو l'indication تاع السومه هذاك به. L'agence دوك رانا toujours les mêmes prix، 40 مليون، 42 مليون باش نروحوا للحج ان شاء الله. الحج. انت هذا هو من بالامنيه تاعك. الحاجة اللي لفتت انتباهي ايها المشاهد الكريم هنايا باش تعرفوا اللي لفتت انتباهي، قالوا لي ودي انت اذا ربحت المليار واش دير به؟ جواب واش قال لهم؟ احنا ان شاء الله الا كان تفضل. نعطيك الجواب اللي قلت. تفضل. صحيح، جواب واش قلت لهم؟ قليل اخا يا قليل. انا نقول لكم واش مليار، تاع الناس تهضر على مليار دوكا. c'est pas de l'argent مليار. والله العظيم c'est pas de l'argent. علاه ديرنا هكا؟ mais c'est pas de l'argent. او je vais vous montrer بلي c'est pas de l'argent. نعم، انا نحب انا les gens هكذا. صحيح، انت من ولاية شلف، الله يبارك. انت كنت دركي سابق، راك à la retraite، الله يبارك. احتراماتنا الناس كامل الدرك، كان ناس الامن، الناس الحماية والناس العسكر كامل تاعنا. اذا حنا on est très contents، on est bien d'accord. الله يسلمك. نحسوا بلي دركي ستيلو مازالوا هنا باش تكتب ال procès، mais معليش. alors le surnom تاع قال لي انا اخوك انا هذه كان وين حبسو كان وين هذه راحت. تعرف القانون. ومن بعد عندنا 4 séries de 3 boîtes وعندنا une série 2 1، ان شاء الله نلحقوا لها وان شاء الله تكونوا en position de force دائما وابدا. نعاود نقول لكم لازم تكونوا en position de force باش تنيغوسيو مع le banquier، اليس كذلك؟ صحيت. احنا la série de 5 الاولى، اتهلا لي غير في هادو 500 الف راك 5000 شمعه، زادونا شمعة اليوم. او سروال، شكون اللي عنده سروال بواطه تاعو 3000؟ وقت تعرف منا خلي لي غير الحموره وهذيك اللي تحت هكا، والباقي هاي روح ها باش ومن بعد يجي premier appel تاع banquier. ممكن نعطيك معلومة انه ممكن ال banquier ما يعيطش، mais ممكن يعيط. on est d'accord؟ OK. une série de 5، une petite série de 5 هكا خويا، ولا انا ما نتبعش football، معليش. لمسيه انا. امسيه، ها ça arrive خويا. الامسيه واسمو كان حشود من العطاف. العطاف c'est عين دفله، c'est pas عين دفله، c'est pas شلف. Pardon. 300 مليون في الشهر، هذاك يقول لك oui 1 مليار ماشي دراهم، هو يقولها. 1 مليار c'est pas de l'argent. نزيد ناكد لك نهار انا راني معاك. انا افتح لي سيدي الشابة ديال الله الله وقول لي سيدي. on commence par le deux nord. شلف هذاك هو. نبدا بالولايه تاعي وبالسيده نورا، عندها مسؤولية مسكينة كبيره. نبدا الاولى نشوفوا يا ترى قداه يكون premier. مسؤولية. مسؤوليه. مسؤولية. صح فطورك ديجا. صح فطوركم. ها يا سيدي، عندنا غير الخيط هكذا بشويه. الله. هذه الاولى تقدر تكون هذه ce n'est pas de l'argent يا جماعه، نقول لكم وهاي la preuve، وهاك خويا وابعت خويا، ce n'est pas de l'argent. زيد لي واحدة. le 13 عنابه. 13 هكذا ما سيدي. قبل ما يفتحها. قبل ما تفتحها خويا، بالمناسبة حبيبنا عنده رساله. c'est عنابه. عنابه يا اخي، راك متاكد؟ عباك راك في barrage هنا يا اخي عنابه. نوصلوا سلام les Allemands الكور ولا Place d'Armes. ها يا سيدي، ها يا 13، ها يقول لي تلمساني تقال عنابه وتقولنا المبلغ اللي ما فيش. الله روح. زيد لي بعدها. فاطمة. فاطمة. حاجة واحدة. صحيح. الحاجة أنا ماذا بيا تخرجي في التيراس باش تروحي للدار، بصح من جهة واحدة أخرى أنا ماذا بيا نقعد معاك. صوالح واحد الشيء ماني ما عليك على هذا. وين كنتي؟ وين كنتي؟ وين كنتي؟ وين كنتي انتيا؟ وين كنتي؟ يا ودي شفت واحد les vidéos ما فهم، مؤسسة دارت لهم شغل اخر، لقيتها فوق واسمو moto. moto، ركبت moto مقلعه. شو صاري؟ يا ودي راكي فرهده. هيا بعتي. دعوه حاكمه مليحه. اصبر، البارح كانت غالية. شحال البارح جابت؟ البارح تي حليتي boîte البارح، شحال كانت فيها؟ 300 مليون، لا ها 300. 300. 300، 300 ولا 300؟ 300. ننسى ننسى ننسى. 300. بالك tellement انا دخلت في العالم تاع حبيبنا دوك ما برا milliard c'est pas de l'argent. لا لا، هيا غالب. شنو نتمنى خويا؟ منا برك. منا صحيح. هيا منا برك، هيا قولي لي. صحيح. remarqué ماذا قلت لها؟ قالت لك غير حلت la boîte، فيها غير حلت la boîte وزعما طاحت بها من بعد دارت هكذا. شفت كيفاه؟ راح يا اخي مليار ماشي دراهم تاعك، تقلق في روحك، افتح برك. لا بزاف بزاف يعني. تسمى تخدم على الولايات. احنا ما تنساش باللي تم اختياركم انتم ماشي حساب الولايات، حساب معدل السن، حساب le métier، حساب بالك même le métier ما كاش عندنا. على بالي بلي كون c'est un vrai chômeur de luxe، ما نقول لكمش شكون، بصح قالوا لي c'est un chômeur de luxe، de super luxe. راني نقول لك ينوض صباح الله الله، اما جا هكذا برك. ها بابا فاميلة مهدي. مهدي لي انا. نعم اسمي مهدي. يا مهدي واش دير تا مهدي؟ معنا d'accord à la base je suis conseiller juridique. À la base. Oui. هذيك خليتها في الدار هذيك. D'accord. هذاك الكادر هذاك خليته في الدار. Je suis simple comédien. بارك الله فيك aussi. يسلمك صحيح. بصح chômeur de luxe. Oui. Oui. Plein d'argent. Plein d'argent. عنده petite voiture. Mini Cooper. هذا ما كان. صح ولا لا؟ Donc حنا الاختيار قلنا لك درناه هكذاك برك. ماشي حساب. بصح انت apparemment bien sûr puisque راك تتعرف مع تعرفت بال ديروا des عشاوات وتلاقاو، راكم en même temps في المرحلة هذه تاع كامل تاع عملية التصوير تاع الحلقات، راكم في فندق واحد في الولاية فلانه وكذا. انت واش دوك الولاية اللي حبيت تروح لها دوك؟ يا c'est تيزي وزو. تيزي وزو. ها انت كنت ال 15 quoique madame d'Alger. انت ما فهمتنيش، انا مانيش نتبع في الاشخاص. حاضر. لا انا نتبع في الارقام. في الارقام ايوا c'est normal. ابعث لي ال 15. مدام واش راكي لاباس؟ Ça va. صحاب ترك. شربه vermicelle ولا درتي؟ لا انا ندير غير حريره. حريره هذا ما كان. تما انت مستعمرة هذه. انا ندير غير حريره. من وهران الجزائر عندي غير حريره. غير حريره والله العظيم ياكل ولا يروح. والله لا العظيم. راجلي ياكل حريره مثل مثل. تفضلي مدام. الله الله. دوك انا نقول لك وانتيا وش داك تجبدي ها بغير دراهم. سلساني بغير دراهم. 5 مليون دينار، 500 مليون سولار. باللي الان عندنا مبلغ اللي بالك كنا نحوسوا عليه راح مشى. Ça me fait ni chaud ni froid. غير راني نشوف هاوليك شوف l'exemple. كاينه حاجة انت ما تعرفهاش. تفضل. انا presque كليت في les années 90 قبل ما يخرج قال لي تاع 100. بالك كليت واحد الحسبة تاع 80 مليون. 80 مليون غير pistache. Peut-être plus. ها يا جماعة راهو رقم قياسي عالمي هنا. M'excuse انا قلت لك chômeur de luxe. راهو قدامي هنا واحد ماكل 80 مليون سنتيم pistache شيخ. راني معاك. Je redis ها باللي كليت plus de 80 millions pistaches. غفر الله لنا ان شاء الله. معليش هذه والو، هذه تقدر يا 500 تاع. زيد لي واحدة، هاي واحدة قبل المرحلة الاولى تروح لك. Quatre مهدي. Quatre مهدي، هذاك هو رانا في اللوكس، في اللوكس 80 مليون pistache تروح المهدي وين تروح؟ Logique. هاي مهدي سيدي، t'imagines انت انا لك chômeur de luxe 80 سيد ماكل 80 مليون pistache، pistache غير هكذا برك. هاي سيدي قول لي برك. ها ايوا Tu lui passes le grand le bonjour de ma part. والله غير نفوته لك لهب. او قال لك je te passe le grand bonjour. Le grand chaleureux bonjour. Grand chaleureux bonjour، خاطش كاين le bonjour وكاين le grand chaleureux bonjour. ها خويا ايوا قال لك حنا نبروبوزيو لك دراهم بالك تشريهم pistache برك. الله يسترك. اها صحيت شكرا. كمال ممثل ولاية شلف وممثل نفسه أكثر منها. ما فتحنا 5 boîtes، في 5 boîtes عندنا très mauvaise nouvelle هو 5 ملايين سنتيم، وإنما الأخرين ويقترح عليك البنك مبلغ مالي قدره 200,000 دينار 20 مليون. تخلع فينا انت اصلا شو هذا؟ الو انت مهبول انت على بالك، سيد واكل 80 مليون pistache تحكي لي 20 مليون سنتيم، انت مريض انت على بالك، دي الهبال هذا على بالك. Non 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 il faut ما يسمعنيش. ويسمع. اخا اصح خلي لي كارطون مليح برك، هذه ماشي الخطرة ثلاثة c'est bon، لا ثلاثة. صفقوا لي صاحبي دار ثلاثة. اسمع خبطوا خبطوا قوة اخويا. كاينه حاجة ما تعرفهاش ثاني. ايه. هاني معاك. حنا ما نضربوش الطبلة هاك. حنا نضربوها هاك. صحيت. هاك ب l'inverse. لا لا. ضرب هاك ب les phalanges. انا خايف على الكاس برك. على بالي. لا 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 انا خايف على الديكور، انا خايف على الديكور. بلا اذا ادي ولا خلي. انا قلت تخلي العرض. شكرا لك. نروح للمرحلة علب. نبداو اذا سمحت بلا ما نضطر تقول لي phalanges. ها يا سيدي ثلاثة. ماذا يقول؟ نور اليقين. نور اليقين c'est bon. بس كما رحتليش الخوله كاع معليش. ها حمامات. لا لا بالعاتر. العوينات العوينات. ابا كي ما رحتليش الخوله كاع c'est bon. الخوله راهي غير بال 200 300 تضرب بالقوة. بالثقيل تبعد غير بالساروخ. نعم هذيك فيها somme مليحة ياك. نور اليقين فيها somme مليحة. دقيقة حليت شوني جايك باش نشوف la somme مليحة، باش نشوف لا déjà راك déjà متحسن. Y a le sentiment، y a le flirt، تقول on sent quelque chose. نقول لك خويا est-ce que راك تحس يعني واش قلت لي somme كبيرة مليحة. Somme مليحة. Somme مليحة. والله راه عنده الاحساس يا خويا. Je pense pas. Non. 1 2 3 تفتحيها ليه. 1 2 و 3. زيد لي واحد، هاي روح. C'est monsieur Akli, le 9. انا صاحبي برك la demande تاع الاخ كمال راهي ماهيش demande هكا برك جوز مامسي مامسا ماما كوسا هكذا تفوت برك. راهو الاخ neuf convoqué monsieur اكلي، on convoqué en urgence باش يشوفنا البواطه تاعو واش فيها. Akli, c'est un grand monsieur. Ah oui, monsieur اكلي تاع grand. كي كثراو الدينار كل حاجة تاني راح كيكاك هذا بين الناس ويعرفوا بعضهم. انا نقول لك هاي شلف ما حبيبنا بني شبانه. ماشي كيف كيف. لا بعيدة. بني شبانه. ومعرفة تعرفناها دروك. voilà بني شبانه تابع البني ورتيلان. نعم. C'est un homme, monsieur Akli, avec un grand H. Un grand H. Oui. Ça rigole pas avec monsieur Akli. انت ثاني ماشي مخصوص. C'est pas ça rigole pas. Je vous remercie. Ça rigole pas يا جماعة. Grand homme وكذا ويخرج لك مليار، شو كيفاش يقلب الطابله هذيك. انا بعدت على بالك، على بالك بعدت هذه دنيا قلب لي الديكور ولا بلا عقل برك خويا، بلا عقل برك. انا نديرو عفسه ما نطلش عليها، يروح ما نطلش عليها ونكتشفوها مع بعض. 1 2 3 بق. زيد لي واحدة، زيد لي واحدة قبل ما يعيط لنا الصامت، قبل ما يعيط لنا قبل ما يعيط لنا انا خير بلا musique، خير بلا musique يحب يقول يدير لنا موسيقى باش خير شنو un numéro. شوف قال لك دير لي موسيقى هكذا هكذا، واحد اللي جات. لا ماشي اللي جات. ال départ هذيك الاولى اللي بدا بها، الاولى اللي رقصت عليها الحاجة، اللي رقصت عليها الحاجة قالك تاع مايكل الاولى. ايوا مايكل بالعربية، مايكل بالعربية، تاع مايكل بالعربية تاع قلب قلب. لا تاع كيسموها. ايوه تاع انت المعلم. شكون؟ تاع انت المعلم، تاع انت المعلم، تاع عبد المجرد. صح سقسيك. واه هي انا عشان قلت لك دخلتها هكذاك بصح هذوك قالوها. ما قالوا لك. انا قلت لك تاع انت المعلم وانا بيك نتعلم. ما كاش منها. C'est bon. حنا دوكا نديروا الاختيار تاعنا حسب النغمة. انت الاختيار تاعك دوكا حسب النغمة هذه. ما سمعتش ما سمعتش. ماشي هادي، ماشي هادي. مايكل مقلوب خويا، مايكل مقلوب قال لك مايكل مقلوب. ماشي هادي، ماشي هادي. Le 19. Le 19. Stop beating. ان شاء الله ما يكونوش دراهم ال pistache. جيت نقول لك حاجة بلي انا شيخ. زيد لي وحده. واحدة. زيد واحده. C'est bon, ça y est. Ça y est كملنا. Normalement. ماشي انا باك ايوا les mentions ما ديرش عليا، انا تلفت لي. نجيبوا عليه الطابله ولا؟ شكون هو هذا؟ شكون هذا؟ شبتك، اسمح لي مانيش حاب، mais الاخ هذا لو معاك ربي معاك، هذا لو معانا هنا ربي معاك. هذا واش نقول لك. صحيت، قال لك دوك نعطيك باقتراح راح تفريني، تفضل. الله اكبر. بلا ما تقول لي. هاي روح. قول له، قال لك. آه. قولها له. كوبا كوبا كوبا، والله غير كوبا. اياه، جيبوا لنا الماء، جيبوا لنا الماء. الاخ حج حني كمال ممثل لنفسه ولولايه الشلف في وتصفيق على الاخ رفيق خويا لعبد المجدد للانتاج. تحية خويا رفيق، شكرا لك حبيبي. والاخ حاج هني هذا ممثل لنفسه واكثر من ولاية شلف تانيك. هذا العرض اللي عرضوا عليك البنك مازال ما عرضوش تماما في كامل الايام هذو اللي جازوا. العرض ديالو معليش ما باش لا يسمع فينا، قول لي عاودي عيط لي عاودي، parce que تقول بالك تلفت لي ولا. صحيح، سامحني، شكرا، سامحني. السومه هذيك هي هي، سامحني خويا. بلا ما تقول لي نعاودها له. او قال لك بلا ما تقول لي. البنك يقترح عليك بصفة رسمية مليون سنتيم. Malade. اسمح لي يا اسمح لي، انا دوك انا راني معك à fond. كاين des fois الناس مهابل. انا حكيت لك على ال pistache. هذا 80 مليون. بس ما حكيت لكش على اللوز. كيف اللوز ثانيك؟ فهمت انا. اسمح لي، كنت تخدم les conteneurs ملاشي برك. هذا راه هنا. الله وليه، لا ما تخلعنيش، غير الخير. لا راه هنا مش، شوف سامحني يا باش نقعدوا في الجو. عندك هنا bon نحينا deux bons وبقاو لك des. نشوفوا العرض اللي عطاه لك راهو au-dessus. 200,000. انا au départ قلت لك باللي 1 مليار، معناتها la somme de 10 millions, ce n'est pas de l'argent. صحيت. Qu'est-ce que ça veut dire? ما كاش هذه تسمى شغل صرف، شغل كي اللي بعتوك تشري الدار. اخا بلا عقل على البواطه برك، راني خايف عليها هذه ما تخلاش، ما تكملش l'émission هذه على بالك. انا نقول لكم ادي ولا خلي تخلي. شو بغيت تقول ولا مازال يعيط؟ هو مازال، كي كملتها ومازال تحبس هنا يحبس، هو تقبل العرض تاعو يحبس، هو يحبس. انا موسيقى شوية خفيفة هذه. دينا يا جماعه، دير chanson demandée، دينا موسيقى خويا، دينا وحده خويا، دير لي تاع سعد المجرد هذيك غير هكا pour dépanner. روح le temps تخمم برك، ولا نقول لك نعطوها تخميمه كيف كيف ونخلوا المشاهد الكريم. Après la pub. Après la pub. Après la pub. Après la pub. وما تنسى في الجزء الثاني هذا تاع دي ولا خليناها اليوم رفقة حاج هني كمال اللي هو لحد الان راه متميز امتياز من اروع ما يكون. من فضلك شوف لنا من هنا باش هكذا المخرج تاعنا ما يتعبش معاك، وخلينا من les candidats هذوك راهم قاعدين ليك. لا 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 لا، قاعدين متركز لي غير هنا، ربي يعيشك. وبالتالي احنا راك البنك عرض عليك لاول اتصال، عرض عليك مبلغ لحد الان نقدر نعتبروه قياسي اللي هو مليون سنتيم، وانما البنك ما كانش على درايه، ما كانش على علم، n'était pas au courant، ما يعرفش بلي امامنا اليوم نهار اليوم. واش نقول لك خويا، gilet pare-balles، ما خالعني ما والو خويا. وش بيه هذا؟ شبيه. اذا الجواب تاعك بعد الفاصل. يخليه خليه لا تقبل. ما نقبلش. ما تقبلش، خليه تقبلش. وانت ما لا تواصل معنا وقعدوا تبعثوا لنا رسالة قصيرة 60 مبلغ اللي راح يتحصل عليه الاخ كمال. نواصل سلسلة تاع ثلاثة. تفضل الاخ كمال. انا نكتب هذه تحط في التاريخ l'émission هذيك. ثلاثة. درنا اغنية، درنا حاجة، درنا ماشي هذا اللي كان معروض جنازه. هضر معنا حاجة tapis صغير هكذا، خلي الاخ مسكين يتفرهد مع روحه. ها انا نعاون فيك. monsieur le superviseur حسام. monsieur le superviseur حسام كي tapis. لا حسام واش راك؟ ça va ça va. راك bien. غلبني اليوم. غلبك. صاريف صاريف حسام صاريف. كسرة ودلاع des jours forts يا des jours هكا. كليت كسرة ودلاع وعطشت اليوم. كسرة ودلاع البارح في السحور. سحور ما كاينش منها. باه ما نعطش. باش ما تعطش. كسرة ودلاع بصح. لقيت روحي عطشت شوية. روح خويا. تشوف. شوف ترى. شنو تشوف؟ دي الدنيا بالك الزعاف تاعو يلحق لهنا. قلت انا نتخبى انا. دي الدنيا يا اخو. واش راح نقول لك خويا؟ افتح. نقول لك انا شيخ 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 كاس كاس. زيد لي بعدها. قال لك يا خويا عيط لي جاي يجي خفت واحد نجري انا. قال اسمع لا انا شوف انا عباك واش مليحة فيها، عندي les freins ABS. تسمى شوف نجي نهضر تقول لي freine فرينت. ها الماتش تاع la Copa América كان ناقص شوية. مليح هذا. انا قلبتها لك. j'ai pas dit ça non. معليش. في جوج شابين، كل بنت كل ولد. صح. حسين وغزلان صح. هذوك الولاية هذوك عزين ما فهمتش باش نتبعك يعني. باش 21 ماشي حسين. يا 21 يا سيدي وراه المشكل ماشي حسين. صح فطوركم. صح فطورك حسين. ان شاء الله. parce que رانا فيها مبلغ تاع 120 مليون عرض رفضوا وما كانش مشكل خويا. ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. الموسيقى تاعي شوف دير لي الموسيقى تاعي. شوف منا شوف منا دير له الموسيقى تاعو مايكل مقلوبة. لا سبحان الله العظيم. زيدي وحده. هذه la deuxième boîte في la série la normalement. oui هذه حلينا الاولى من هيك وحلينا حسين. émotion l'émotion الا غلطت غير عاونوني. راه خويا علاش تلفت لي إيه ماشي كيف كيف. انا 1 مليار دايرهم دراهم، انت دايرهم مش دراهم، ماشي كيف كيف. انت animateur، انا كنت جيت animateur على بالك. انا je en tant que candidat tout me paraît normal. Non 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 هذه تجي هكا. انا الله غالب، بداية المشوار انا دوني عادني نتعلم انا. روح. راني بداية المشوار انا، وش بك يا راجل؟ ما تروحش عليا هكذا. هاي زيد لي واحدة، زيد لي واحدة، فرحني. العلبة الأخيرة في السلسلة هذه التالية، ثالثة تاع ال trois boîtes، تفضل. هي ديري لي هكذا. ايوه دير الالهام، دير الاغنية تاع حشمه محمد سي. انا الحاج اللي تحس به، دير زكريا le trois. زكريا حيط. زكريا le trois. خلاص حسيت سمعت sonnerie. ايوا دوك واش نهضر معاك انا هذاك. خطيك منو، خطيك منو، خطيك. واش laisse-le sonner. والله نخليه يصوني. J'aime bien la musique. J'aime bien. صح عباك مسكين راهو هكذا. واش بيه هذا؟ راهو هكا وهكا. Qu'est-ce qu'il veut؟ دوكا 120، انا راني curieux. الو oui 120 مليون واش حد تقول له دوكا؟ قبل ما يهضر. قبل ما تهضر. قال لك عمري في حياتي راني داير 86 بلاد. قال لك عمري ما طيحوا لي قدري. بصح واش هو متحمل المسؤولية تاعو، قال لك ما كانش مشكل خويا، راهو خاطش. قال لك اضحك مازال. لا خاطش انا قلت له، قلت لك باللي tu lui passes mon grand chaleureux bonjour. حاضر. Est-ce que vous êtes disposé à faire la réponse à monsieur؟ بعث له il veut vous faire passer le bonjour. قال لك انا pour le moment j'aime pas parler aux candidats هذو. طيب واش قال لك؟ هذه واعرة هذه. نقولها. لا واعرة. نقولها معليش. قال لك قيو. قول له طر طر. حسيبي. زيد. ماذا يقترح البنك؟ الله اكبر. لا راسنا دوكا باش l'émotion ما تديناش. Oui. البنك يقترح عليك plus sérieusement مبلغ قياسي اخر 150 مليون سنتيم. Il me fait rire. والله il me fait rire. Ne pas تانيك تدينا l'émotion. Est-ce que c'est calculé de votre part؟ Est-ce que راك تتبع؟ Discute, on rigole et tout, mais ça c'est la deuxième offre. راني محترمة جدا. راني حشمان من الشعب الجزائري. عمره ولا سمعها. صح. او حشمان منك قال لك. خليه 1 2 3. شكرا لك. شكرا لك. هذه تاع الغنية. افتح لي بطل. روح لي الخضوره هذوما. Le nouveau candidat Ilyes. Le nouveau candidat Ilyes. السيد كمال راوي يطلب انا والاخ الياس. طابي برك الاخ الياس. هو اللي هو راح يفتح له ال nouveau candidat تاعنا اليوم. pâtissier قال لك طارطه فواره ندير 100,000. امبارح راني في دبي انا. هي اللي غادي يلقاها هنا. ها 1000 دينار avec grand plaisir، ماذا بينا، تفضل. بسم الله. sorry برك نضرب الله، شكرا، ضربت الله نحيدك، نضرب الله، شكرا. دقيقة، شحال قلت لي؟ 1000 دينار. 1000 دينار. Qu'une grande tarte، une petite tarte دير 1000 دينار، mais grande tarte دير 1000 دينار effectivement. بصح كاين des tartes، كاين des tartes بالمبلغ اللي حيجبدوا لنا هنا. Peut-être. Je pense que oui. Je pense que oui. انا à mon avis كاين fort كاع. Yes. ابعتها لي هذه، هاني وجه. كيف نجيبوا العطرة؟ صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي، رانا ملاح، رانا ملاح. فاش؟ رانا ملاح هاد الساعة. واش هادي كاع فاش تقول الحمد لله ما شاء الله خمسة وخميس مازال كاين 20 مليون 30 مليون 50، كتنحيهم تنحينا نيليمينيهم ال côté تاع 10 دينار 1000 دينار 5000 7، on sera vraiment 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 en super position. شحال مازالنا؟ حنا دوكا رانا رفضنا العرض الاخير اللي قدم. السوم انا ما يدخلش من اللعبة. انت عباك عندك problème، انت تمشي ب 1 مليون دولار 2 مليون دولار. Donc كان 150 مليون سنتيم رفضناه. حلينا اول علبة كانت تاع الياس فيها 3000 دينار جزائري. بقاونا زوج في هذه السلسلة قبل ما يكون عندنا اتصال من طرف البنك. تفضل الاخ كمال، والمشوار مازال متواصل. سي عبد الحكيم. السيد عبد الحكيم. هذا منين عبد الحكيم؟ الاخ عبد الحكيم قال لي هو منين؟ حنا هذا السؤال رانا نطرحوه حنا اصحاب الانتاج منذ اكثر من حكيم، لم نعرف لحد الان هو منين، خاطش هو راح دار casting في وهران في الجزائر، وعندنا من وهران من الجزائر، انا من الجزائر والناس كانوا راح يقولوا انا من الجزائر. هو عنده على كل حال الحمد لله والله يبارك وما شاء الله فروع وجذور في كامل التراب الوطني، ما حتى ما وراء البحار. شبيه هذا الاخ عبد الحكيم؟ عبد الحكيم يصبر عليا برك شوية هكذا، ما عرفكش بصح هو à la base هو يسكن في بليده. D'origine kabyle. و d'origine kabyle. Kabyle منين la région؟ تيزي وزو. لا شوف غير بوماس. اسنا تيزي وزو JSK متكيلي على الباب دقيقة برك. Voilà دقيقة برك. قلت لي d'origine kabyle. Voilà On est bien d'accord. OK. الله يبارك. في الحكاية هذه كاع اللي نحكوا فيها ونا نلعبوا ورانا هكذا، حنا اكدنا la concentration تاعك، صح ولا ماشي صح؟ Il faut pas la perdre. مليار هذاك معليش. وين هذاك مليار تاع زعما بالك باللي هذاك مليار. انا ومن بعد ولا راه ورا المشكل. ورا المشكل. مالك كي قال لك ورا المشكل؟ اعطيني الهدية تاعك. اكتب المليار ورا المشكل. انا مكان. عادي. ورا المشكل. هو ما كانش مشكل. هو شنو انا قلت لك؟ ما لازمش تانيك تضيع التركيز تاعك، la concentration تاعك، faut pas تروح لك، هذا ما parce que هذاك la faute تاعو ما درنيش الموسيقى اللي نبغيها. دوك تحصلها في الانتاج. اعطيني الاغنية تاعو. لا c'est fini. اعطي له الاغنية تاعو. قلت لنا مليار ماشي دراهم، اعطيني الاغنية تاعو. السيد هو ما دارش الاغنية، اعطي له الاغنية تاعو خويا. عطينا une boîte. Quelle boîte؟ Une boîte pour la série هذه. Ah bon. Une boîte. لا une. الان. زينب. الاخت زينب كي راح لنا المليار دير في بالك، كي راح لنا المليار دير في بالك بلي ما تنساش باقي لك 300 مليون، 200 مليون، 100 مليون، 50 مليون، 30 مليون، 20 مليون، رغم انه رفضت مرتين عرض 120 مليون سنتيم و150 مليون سنتيم. هاي ليس كذلك اخر علبة بالنسبة للسلسلة هذه. الاخت زينب تفضلي. ايوه قال لك les prix اللي كنت نمدهم لك والاقتراحات والله كانوا في وجهك برك، انت ما حبيتش تسمع لي. الاخ حاج حني كمال اللي رفضت مرتين عرض تاع البنك 120 مليون سنتيم، ومن بعد الحق الى حتى رقم قياسي لحد الان 150 مليون سنتيم. كنت متالق وتفتح في علب ممتازة، كانت باقيتنا العلبة عند الاخ عبد الحكيم. بعدها زدنا راحت لنا مبلغ من عند الاخت زينب تاع 200 مليون سنتيم. حكي الاخ كمال الان البنك يدير لك عرض اخر خاص بتغيير، انا نخليك تريح ونطلب من المشاهد الكريم باش يقعد يتواصل معنا من خلال ارسال رسالة قصيرة ل 66 على مرحلة كانت ممتازة، ومن بعد زدنا مرينا بمرحلة واحدة اخرى اكثر اللي كانت شوية صعبة. المرحلة هذه اللي كانت خلاتنا باش انه في خلالها ترفض عده عروض قدموهم عليك، اقترحوا العروض هذوما خاصين بمبلغ 120 مليون سنتيم، بعد 150 مليون سنتيم، ومن بعد البنك زاد اقترح عليك مبلغ تاع لا عفوا اقترح عليك تغيير العلبة. تنساش هو الخصم تاعك او من جهة اخرى هو ماذا به يدخل لك الشك وغيرها من الامور. يقول لك يا ودي من فضلك هل تدي ولا تخلي العرض تاعي خاص بتغيير العلبة؟ عليك هذه الفكرة. انت راك تشوف فيا تستنى مني نقول لك حاجة ما تقوليش. لا ما نعرف انا je prends mes décisions seul. كيفاش سبحان الله العظيم، ماكل 80 مليون pistache وما تاخذش décision seul، انت مريض ولا شبيه؟ راك تاخذها ماشي غير seul. انا قاعد انا هنا. اسمعوا يا جماعة، هيا روح. Non je garde ma boîte. On garde la boîte. On garde la boîte. 1 2 3. Merci. Allez bon courage. نحلوا série de 3 قبل ما نحي لي الخضوره، نحي لي 1000 فراك، نحي لي 5000 ونحي لي 7500. يحب يقول دينار 750,000 500,000 و 100,000 نحيهم منا. هاي خولة خاها خولة يا خولة راهي تبسها، راهي الدعوة دراهم كبارة. وش ديك وش حاب نقول لك خولة؟ دوكا نلقاو six chiffres officiel. معليش تفضلي. صحة فطوركم. صحة فطورك خولة. بصح c'est bien c'est bien خولة، تسمى انت راكي غير ب les grandes sommes c'est bien. صحة فطورك. Ça va لاباس؟ الحمد لله. ما تزعفيش عليا، بصح c'est vrai لحد الان les chiffres اللي جبتيهم كاع ملاح. اصلا نشوف هذا chiffre اللي كنا نقولوا نهضروا عليه كاع ملاح، صح ولا لا؟ لا صح. على كل حال واش تخدميتي؟ واش تخدميتي؟ والو والو يا سيدي، راكي تخرجي والو. واش راح نقول لك؟ لو البارح 200 ولا مرات 100، بصح اليوم الاولى. Doit assumer 30 مليون الزوجه. زوج روح. 30 مليون. لا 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 c'est bon. لا انا رايي c'est bon. لا البنك هو يضحك، البنك زعما يضحك. لا لا 30 مليون 80 مليون pistache، هذه 30 مليون غيمة. Voilà c'est bon c'est bon. زيد لي بعد. واش هذه دبزه؟ ساد استاذ شريف 16. راني شاك كاين une somme كبيرة هنا. كيفاش قلت لي؟ قلت له راني شاك كاين une somme كبيرة هنا. انت راك شاك بلي كاين une somme كبيرة؟ Intuition هكا. Intuition صارف صارف. هات شو نشوف لك. نشوفوا. بسم الله. بسم الله. Ça va شريف؟ Ça va الحمد لله. الحمد لله. فطرت bien؟ الحمد لله. لاباس. شوية حريره بوراك c'est bon. خفيف هذاك هو. خفيفة. تسجل l'émission. كاين une somme كبيرة. كبيرة يعني قدماش يعني. ما تقوليش برك 300. والله ما على بالي. شحال كبيرة؟ 100. شحال راك حاس يعني؟ 100 100 ولا 300 هادو هما الكبار يعني. Par rapport هادو انت les sommes الكبيرة، هذا الاحساس اللي عندك. Donc تشوف بلي le jeu هذا فيه تانيك، فيه الاحساس كيما انت مع ال feeling si tu veux، كيما قلت انت مع الاول كنت تحل certaines boîtes كانوا ملاح، كان عندك un feeling ملاح. Donc des fois ال feeling لا c'est de la chance ما كان. Bien sûr bien sûr. Donc ال feeling يقدر يمشي معاك يمشي contre عليك. الاخ شريف اللي تخترته يقول لك انا ال feeling تاعي يقول بلي c'est une grande somme، وانت ما على بالكش، قول لي انا je préfère. صحيت الاخ شريف وري له بلي يقول لك حاجة، قول له ماشي ماكش خالعني كاع، روح خويا ماكش خالعني. زيد لي وعده. بل احنا رانا غلطين. تاع البنك. وشي. اوه. حاضر. حاضر. أستاذ كمال يقترح عليك البنك، يقترح الآن وللمرة الثانية يقترح عليك تغيير la boîte. هذه الثانية. La deuxième fois، la première fois رفضت، دار عليك proposition تاع الدراهم الأولى رفضتها 120، اقترح عليك 150 مليون سنتيم زدت رفضتها، ومن بعد اقترح عليك تغيير la boîte رفضت، باش يقول لك غير العلبة تاعك اذا حبيت. الاقتراح تاعو تديه ولا تخليه؟ Alors là, c'est vrai, je suis d'accord. Il y a des moments où franchement on peut هنا في ال moment هذا سمعني سمعني سمع له خويا سيد، سمع له. ما شاء الله يا حبيبي الله. يكون ما شاء الله. على طول على طول Je garde ma boîte. Vous gardez la boîte. شكرا لك. On garde la boîte. نتخلاو للمرة اللي كان يطلب منك بالمرة الثانية باش تغير العلبة تاعك، تدخل انا نرفض. نحلوا دوكا سلسلة تاع deux boîtes. المزعج اثنين نقدر نقول لك لحد الآن إلى نحينا 10 دينار جزائري. On est bien d'accord. اليوم مهما كان راح تمشي ب 20 مليون سنتيم، مهما كان تدي 20 مليون سنتيم، ومن بعد يا 50 مليون يا 100 مليون يا 300 مليون، ومن بعد صح انا نقولوا له قيو. نعم. انا وياك ماشي وحدك برك، انا وياك. دوك واش لازم؟ الفرق الدفره كما يقولوا لنا الزمان بكري، كيش كانوا الفرق دفره. Bon عندنا قمر الزمان، اخ مصطفى، امينه، غزلان. قمر الزمان. Non. La lune. La lune. قمر الزمان. قمر الزمان تفتح la boîte تاعها، تخليني نجي نلحق بها هنا باش يا ترى قمر الزمان اللي حنا رانا تاكلين فيها شحال قلنا؟ من قلتي لي؟ من وهران. من وهران. منين من وهران؟ فيرلونفيل. En ville؟ فيرلونفيل. فيرلونفيل. ما نعرفهاش مليح وهران. À côté كناستر. قدام كناستر. صحيتي. تعرفها؟ ها؟ وهران باش يكون في علمك فيها 9 دايرات 26 communes. 26 9 دايرة 26 communes. صح. 9 دايرة 26 communes. 9 دايرة 26 communes. تسمى لا 26 communes. كنا حابين نحوش نحنا 300 مليون. اخويا انت حاب تحت روسي، انا مش حاب تحت. لا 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 لا، انا ça me fait ni chaud ni froid. انا ماذا بينا ديدينا تروح، صح ولا لا؟ لا حنا باش au moins العشية، باش العشية تتسحر تخمم باللي minimum راك رايح غير ب 20 مليون، صح ولا لا؟ لا بصح هل la boîte تاع قمر الزمان فيها هاد الامور؟ قمر الزمان تفضلي. باللي دعوتك واصله، دعوتك واصله على بالي بلي من قبل. Je te remercie. زيد لي واحدة، زيد لي واحدة اليوم. حاج حني كمال مهما كان سين رايح ب 20 مليون سنتيم تقتسموا أنت مهما كان، تقتسموا مع واحد اللي بعثنا رسالة قصيرة لحد الآن، وانت نظن بلي انتهى التصويت. تفضل. مليار أمينة. أها أمينة، أمينة رقم 20. أمينة سوناتيبا. Non l'auberge. نعم l'auberge. L'auberge. يعرف كاع الزنقة تاع وهران شارع. فهمتش انا هذا. عندهم un quartier très populaire c'est زعرورة. زعرورة واسمه زعرورة في تيرت. الله يبارك. ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. انت لا l'auberge. صحيت l'auberge. يا حي على l'auberge. يا حي. استنى تشوف دقيقة. يا ربي لازم لها قاعدة. يا ربي عليها قاعدة هذه. Normal. Premièrement, il faut saluer M. Hadj Henni Kamal pour la sportivité. Il faut le saluer pour ça. حلينا دوك les deux boîtes قاتلنا هادوما. Oui. عطيت لك 150 وما حبيتش تديهم. دوكا باقي لك 100 مليون، 50 مليون و20 مليون سنتيم. شي قال؟ قال لك انا مديت لك 150 مليون انت ما حبيتش تاخذ. قول له la somme اللي نديها عندك le un dixième من عندي pourboire. ها يا سيدي، ها يا سيدي، حاضر. البنك يقترح عليك الاخ حاج حني كمال مبلغ 530 ألف دينار جزائري. 53 مليون. 53 مليون. Voilà. ليش؟ 1 مليون 500 mille ما ديتهاش وندي 500. معليش، هو دوك راهو يدير خدمته هو مسكين، او يدير في خدمته هو، الاقتراح تاعو يقدر يكون صائب تانيك. خاش دوك نقول لك بقاو لك 100 مليون سنتيم، بقاو لك 50 مليون سنتيم و20 مليون سنتيم. الاقتراح اللي مدولك il est très logique، عطاك اختراح فايت 50% تاع واش عندك. Mais n'oublie pas باللي la somme اللي عطاها لي ça sera ها شحال طيح؟ 53 طيح لك 26 26 et demi، طيح 26 500. 26 500. 26 500. كون ندي انايا par exemple 20 مليون طيح لي 10 مليون. Yes. وكون ندي 50 مليون طيح لي 26 مليون. Pour moi c'est pareil. C'est pareil. Donc نقمر على ال 1 مليون دينار. Bien sûr. خلي 1 2 3. شكرا لك. Il est sympa. Hein? Très sympa. Très sympa. Il est joueur aussi. Il est joueur ويتواصل معك. Il est joueur هو. Mais j'aimerais bien le voir. هباك الطالب هذا راهو آلاف كيما أنت. قالوا ونشوفوا. مالك شوف شوف. هيا قول لي. Qu'est-ce qu'on fait? Qu'est-ce qu'on fait alors مصطفى جلفة. مصطفى الجلفة. C'est 17 الجلفة. 17. مصطفى مسيو مرسلي. Oui خو. شو تفضل مسيو مصطفى. بسم الله. هذه ماش نندم عليها كاع. ياك؟ غادي نندم عليها. دوك الاحساس هذا قال يتسحر بال pistache. يتسحر بال pistache. يتسحر بال pistache. يتسحر بال pistache. Je pense que oui، يتسحر بال pistache. اكتشف. بسم الله. اها. D'accord. ما نشونجيش la boîte، قول له يكون لك هاني. C'est bon, je change pas ma boîte. البنك اقترح عليك للمرة اخيرا والاخيرة صح؟ ايه باش تغير la boîte تاعك. ايه قول له تدي ولا تخليه؟ خليه. خليه bien sûr خليه. 2 3. بالتالي حنا باش نحلوا la dernière boîte، انا مونا عندك يا 50 مليون يا 100 مليون. وقول لل banquier عنده un dixième من عندي. من عندي خويا. Je paye. مومن خليفة الى كاسكسي كاسكسي. Attention non. كاسكسي. دوكا باش نديروا bien l'ambiance تاعنا. اعطي لي النغمة اللي حبها حبيبنا هذه يعشقها ويموت عليها. هذه عندي معاه bon souvenir انا. صحيح. للهي نحل منها. البنك اقترح عليك نعاودو نولو en arrière 20 مليون سنتيم، صح ولا لا؟ لا صح. البنك زاد اقترح عليك 100، هاد زوج عروض رفضتهم. البنك بعدها اقترح عليك 3 مرات، ماشي مرة ماشي زوج ماشي لحقنا حتى الثالثة، وين يقول la boîte تاعك صح ولا ماشي صح؟ 3 fois ويعيط لك ويقول لك غير واش ما تغيرش la boîte. كيفاش؟ على وش الحاجة اللي خلاتك قلت ما نغيرش؟ قول له قابلني ونخبرك. لا مو معاك وجهه النظر، انت وش هي الحاجة هو اللي خلاتك encore une fois ترفض باش تغير la boîte؟ احساس quoi؟ كيفاش؟ Obstination. هو قال بيضة انت تقول كحلة، قول لي ماشي مش تعلم من عندك. انا تعلمت حاجة. تفضل. اللي نقول له الى الله فهم. قول والله. غزلان وريلو وش بعد ما دار. معليش معليش normal. وش كاين؟ Normal Normal Normal. دبر راسك. وبالتالي نقدر نقولوا لها اليوم نتحصلوا على اول فائز اللي هو فاز على ال banquier، وبالتالي رغم انه عرض عليك 3 خطرات باش تتغير انت قلت لا لا. وين تحيتنا لك، انتم بكل بساطة قعدوا تواصلوا معنا، نتلاقاو بكم غدوه ان شاء الله. مبروك الاخ حاج عندي كامل المبلغ تاع 100 مليون سنتيم تتقاسموا مع المشارك اللي راهو يبان دوك الاسم تاعو على الصورة. نقول لكم الى غد ان شاء الله، صحة صحوركم. ان شاء الله خويا. نقول لك حاجة بلي انا شيخ. زيد لي واحدة. واحدة. زيد واحدة؟ C'est bon ça y est. Ça y est كملنا؟ ماشي انا باك les mentions، ايوا les mentions، les mentions ما ديرش عليا انا، تلفت لي. نجيبوا عليه الطابلة ولا؟ شكون هو هذا؟ شكون هذا؟ شبيتك؟ اسمح لي مانيش حاب من الاخ هذا لو معاك ربي معاك. هذا لو معانا هنا ربي معاك. هذا واش غنقول لك. صحيت قال لك دوك نعطيك باقتراح راح تفريني. تفضل. الله اكبر. بلا ما تقول لي. هاي روح. قول له قال لك قولها له. كوبا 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 والله غير كوبا. اياه جيبوا لنا الماء، جيبوا لنا الماء. الاخ حاج حني كمال ممثل لنفسه ولولايه الشلف في والتصفيق على الاخ رفيق ولعبد المجدده للانتاج. سعيد خويا رفيق، شكرا لك حبيبي. والاخ حاج هني هذا ممثل لنفسه واكثر من ولاية شلف تانيك. هذا العرض اللي عرضوا عليك البنك مازال ما عرضوش تماما في كامل الايام هذو اللي جازوا. العرض ديالو معليش ما باش اللي يسمع فينا يقول لي عاودي عيط لي عاودي parce que تقول بالك تلفت لي ولا. صحيح سمح لي شكرا. سامحني، السومه هذيك هي هي، سامحني خويا. بلا ما تقول لي. نعاودها له. او قال لك بلا ما تقول لي. البنك يقترح عليك بصفة رسمية مليون سنتيم. اسمح لي يا اسمح لي، انا دوك انا راني معك à fond. كاين des fois الناس مهابل. انا حكيت لك على ال pistache. هذا 80 مليون. بس انا ما حكيتلكش على اللوز. كيف اللوز ثانك؟ فهمت انا. اسمح لي، كنت تخدم les conteneurs ملاشي برك. هذا راه هنا. الله وليه، لا ما تخلعنيش، غير الخير. لا راه هنا مش. شوف سامحني يا باش نقعدوا في الجو. عندك هنا bon نحينا deux وبقاو لك نشوفوا العرض اللي عطاه لك راهو au-dessus 200,000. انا au départ قلت لك باللي 1 مليار، معناتها la somme de 10 millions ce n'est pas de l'argent. صحيت. ملي كاش. ما كاش هذه تسمى شغل صرف، شغل كي اللي بعتوك تشري الدار. اخر بلاقل على البواطه برك، راني خايف عليها هذه ما تخلاش، ما تكملش l'émission هذه على بالك. انا نقول لكم ادي ولا خلي تخلي. شو بغيت تقول ولا مازال يعيط؟ هو مازال كي تكمل تا مازال تحبس هنا يحبس، هو تقبل العرض تاعو يحبس، هو يحبس. انا موسيقى شوية خفيفة هذه. دينا يا جماعة، دير chanson demandée، دينا موسيقى خويا، دينا وحده خويا، دير لي تاع سعد المجرد هذيك غير هكا pour dépanner. روح le temps تخمم برك، ولا نقول لك نعطوها تخميمه كيف كيف ونخلوا المشاهد الكريم. Après la pub. Après la pub. Après la pub. Après la pub. وما تنسى في الجزء الثاني هذا تاعنا تاع دي ولا خليناها اليوم رفقه حاج هني كمال اللي هو لحد الان راهو متميز امتياز من اروع ما يكون. من فضلك شوف لنا من هنا باش هكذا المخرج تاعنا ما يتعبش معاك، وخلينا من les candidats هذوك راهم قاعدين ليك. لا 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 لا، قاعدين متركز لي غير هنا، ربي يعيشك. وبالتالي احنا راك البنك عرض عليك لاول اتصال، عرض عليك مبلغ لحد الان نقدر نعتبروه قياسي اللي هو مليون سنتيم، وانما البنك ما كانش على دراية، ما كانش على علم، n'était pas au courant، ما يعرفش بلي امامنا اليوم نهار اليوم. واش نقول لك خويا، gilet pare-balles، ما خالعني ما والو خويا، وش بيه هذا؟ وش بيه؟ اذا الجواب تاعك بعد الفاصل. يخليه خليه ما تقبل، ما نقبلش، خليه تقبل. وانت ما لا تواصل معنا وقعدوا تبعثوا لنا رسالة قصيرة 60 مبلغ اللي راح يتحصل عليه الاخ كمال. نواصل سلسلة تاع ثلاثة، تفضل الاخ كمال. انا نكتب هذه تحط في التاريخ l'émission هذه. ثلاثة دينا اغنية، دينا حاجة، دينا ماشي هذا اللي كان معروض جنازه، هضر معنا حاجة طابي صغير وراك داخل الاخ مسكين يتفرهد مع روحه. ها انا نعاون فيك. Monsieur le superviseur حسام. Monsieur le superviseur حسام كي طابي. لا حسام واش راك؟ Ça va. Ça va. راك bien. غلبني اليوم. غلبك. صاريف حسام صاريف. كسرة ودلاع. Des jours forts يا des jours هكا. كليت كسرة ودلاع وعطشت اليوم. كسرة ودلاع البارح في السحور. سحور ما كاينش منها. باه ما نعطش. باش ما تعطش. كسرة ودلاع. لقيت روحي عطشت شوية. روح خويا. شوف. شوف ترى. شنو تشوف؟ دي الدنيا بالك الزعاف تاعو يلحق لهنا، قلت انا نتخبى انا. دي الدنيا يا اخو، واش راح نقول لك خويا؟ افتح. نقول لك انا شيخ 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 كاش كاش. زيد لي وحده. قال لك اخويا عيط لي جاي يجري، خفت رحت نجري انا. قال لازم انا شوف انا عباك واش مليحة فيا، عندي les freins ABS، تسمى شوف نجي نهضر تقول لي freine فرينت. ها الماتش تاع la Copa América كان ناقص شوية. مليح هذه انا قلبتها لك. J'ai pas dit ça, non. معليش. في جوج شابين، كل بنت كل ولد. صح، حسين وغزلان. صح، هذوك الولاية هذوك عزين، ما فهمتش باش نتبعك يعني. باش 21 ماشي حسين. يا 21 يا سيدي، وراه المشكل ماشي حسين. صح فطوركم. صح فطورك حسين. ان شاء الله. Parce que رانا فيها مبلغ تاع 120 مليون عرض رفضوا، ما كانش مشكل خويا. ان شاء الله يكون خير. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. الموسيقى تاعي. دير لي الموسيقى نتاعي. شوف منا، شوف منا، دير له الموسيقى تاعو مايكل مقلوبة. لا سبحان الله العظيم. زيدي وحده. هذه la deuxième boîte في la série la Normalement oui. هذه حلينا الاولى من هيك وحلينا حسين. L'émotion الا غلطت غير عاونوني. راه خويا معليش. تلفت لي. إيه ماشي كيف كيف، انا 1 مليار دايرهم دراهم، انت دايرهم مش دراهم، ماشي كيف كيف. انت animateur، انا كنت جيت animateur على بالك. انا je en tant que candidat tout me paraît normal. Non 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 هذه تجي هكا. انا الله غالب، راني بداية المشوار، انا دوني عادة نتعلم انا روح برك. راني بداية المشوار انا، وش بك يا راجل؟ ما تروحش عليا هكذا. هاي زيد لي واحدة، زيد لي واحدة، فرحني. العلبة الأخيرة في السلسلة هذه التالية، ثالثة تاع ال trois boîtes، تفضل. هي ديري لي هكذا. ايوه. دير الالهام، دير الاغنية تاع حشمه محمد سي، انا الحاج اللي تحس به، دير زكريا le trois. زكريا حيط. زكريا le trois. حسيت سمعت sonnerie. ايوا دوك واش نهضر معاك انا؟ هذاك خطيك منو، خطيك منو، خطيك. واش Laisse-le sonner. والله نخليه يصوني. J'aime bien la musique. J'aime bien. صح. عباك مسكينه راهو هكذا. لي انا انا اسمي مهدي. يا مهدي واش درت مهدي؟ D'accord. À la base, je suis un conseiller juridique. À la base. Oui. هذيك خليتها في الدار هذيك. D'accord. هذاك الكادر هذاك خليته انت في ماشي الدار. un simple comédien. بارك الله فيك aussi. يسلمك، صحيح. بصح chômeur de luxe. Oui. ها؟ Oui, plein d'argent. ها؟ Plein d'argent. عنده petite voiture. Mini Cooper. هذا ما كان صح ولا لا؟ Donc حنا الاختيار قلنا لك درناه هكذاك برك، ماشي لا، حساب. الاختيار بصح ما انت apparemment bien sûr puisque راك تتعرف مع تعرفت ديروا des عشاوات وتلاقاو، راكم en même temps في المرحلة دي تاع كامل تاع عملية التصوير تاع الحلقات، راكم في فندق واحد في الولاية فلانه وكذا. انت واش دوك الولاية اللي حبيت تروح لها دوك يا؟ C'est تيزي وزو. تيزي وزو. ها انت كنت ال 15 quoique madame d'Alger. انت ما فهمتنيش، انا ما مانيش فهمتكش. نتبع في الاشخاص. اه حاضر. لا، انا نتبع في الارقام. في الارقام، ايوا c'est normal خويا. ابعث لي ال 15. مدام، واش راكي؟ لاباس؟ Ça va. صحة فطورك. شربه vermicelle ولا درتي؟ لا، انا ندير غير حريره. حريره. هذا ما تما كان. تما انت مستعمرة هذه تما. أنا ندير غير انت من الحريرة وهران خويا. تزاير عندي غير حريره. غير الحريره، ما والله عنديش حاجة العظيم واحدة ياكل ولا أخرى. يروح والله لا، العظيم. راجلي ياكل حريره مثل مثل. تفضلي مدام. الله الله، يا دوك انا نقول لك وانتيا وش داك تجبدي؟ ها بغير دراهم. تلمساني يبغوا الدراهم. 5 مليون دينار، 500 مليون سولو. باللي الان عندنا مبلغ اللي بالك كنا نحوسوا عليه راح مشى. Ça me fait ni chaud ni froid. غير راني نشوف، هاوليك شوف لك شوف l'exemple. كاينه حاجة انت ما تعرفهاش. تفضل. انا presque كليت في les années 90 قبل ما يخرج كاع ال billet تاع 100. بالك كليت واحد الحسبة تاع 80 مليون. 80 مليون غير pistache. Peut-être plus ها. يا جماعة راهو رقم قياسي عالمي هنا. M'excuse، انا قلت لك chômeur de luxe، راهو قدامي هنا واحد ماكل 80 مليون سنتيم pistache شيخ. راني معاك. Je redis ها باللي كليت plus de 80 مليون pistache. غفر الله ولا لا ان شاء الله. معليش، هذه والو، هذه تقدر يا 500. زيد لي واحده، هاي واحدة قبل المرحلة الاولى تروح لك. Quatre مهدي. Quatre مهدي، هذاك هو. رانا في اللوكس، في اللوكس، 80 مليون pistache تروح المهدي، وين تروح؟ Logique. هيا مهدي سيدي، t'imagines انت انا لك chômeur de luxe 80، سيد ماكل 80 مليون pistache، pistache غير هكذا برك. هيا سيدي، قول لي برك. ها ايوا Tu lui passes le grand le bonjour de ma part. والله غير نفوته لك لهب. او قال لك je te passe le grand bonjour. Le grand chaleureux bonjour. Grand chaleureux bonjour، خاطش كاين le bonjour وكاين le grand chaleureux bonjour. ها خويا، ها ايوا قال لك حنا نبروبوزيو لك دراهم بالك تشريهم pistache برك. الله يسترك. اها صحيت، شكرا كمال. ممثل ولاية شلف وممثل نفسه أكثر منها. ما فتحنا 5 boîtes، في 5 boîtes عندنا très mauvaise nouvelle هو 5 ملايين سنتيم، وإنما الأخرين ويقترح عليك البنك مبلغ مالي قدره 200 ألف دينار، 20 مليون. تخلع فينا أنت أصلا شو هذا؟ ألو انت مهبول انت على بالك، سيد ماكل 80 مليون pistache تحكي لي 20 مليون سنتيم، انت مريض انت على بالك. دي الهبال هذا على بالك. Non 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 non، il faut ما يسمعنيش. يسمع. اخا اصح خلي لي كارطون مليح برك. هذه ماشي الخطرة ثلاثة، c'est bon ثلاثه. اتفقوا على صاحبي دار ثلاثه. اسمع خبطوا خبطوا قوة اخويا. كاينه حاجة ما تعرفهاش. ثاني. إيه. هاني معاك. حنا ما نضربوش الطبلة هاك. حنا نضربوها هاك. صحيت. هاك ب l'inverse. لا لا. ضرب هاك ب les phalanges. خايف على الكاس برك. على بالي. لا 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 لا، انا خايف على الديكور، انا خايف على الديكور. بلا. اذا ادي ولا خلي. انا قلت تخلي العرض. شكرا لك. نروح للمرحلة علب. نبداو اذا سمحت بلا ما نضطر تقول les phalanges. ها يا سيدي ثلاثة. ماذا يقول؟ نور اليقين. نور اليقين c'est bon. بس كي ما رحتليش الخوله كاع معليش. ها حمامات. لا لا بالعاتر. العوينات. العوينات. ابا كي ما رحتليش الخوله كاع c'est bon. خوله راهي غير بال 200 300 تضرب بالقوة. بالثقيل تبعد غير بالساروخ. نعم هذيك وفيها somme مليحة. ياك نور اليقين فيها somme مليحة. دقيقة حليت شوني جايك باش نشوف la somme مليحة، باش نشوف لا déjà راك déjà متحسن. y a le sentiment، y a le flirt، تقول on sent quelque chose. نقول لك خويا est-ce que راك تحس يعني واش قلت لي somme كبيرة مليحة. somme مليحة. somme مليحة. والله راه عنده الاحساس يا خويا. je pense pas. Non. 1 2 3 تفتحيها ليه. 1 2 و 3. زيد لي واحد. روح. C'est monsieur Akli, le 9. انا صاحبي برك la demande تاع الاخ كمال راهي ماهيش demande هكا برك جوز مامسي مامسا ماما كوسا تفوت برك. راهو الاخ neuf convoqué monsieur اكلي. On convoqué en urgence باش يشوفنا البواطه تاعو واش فيها. اكلي c'est grand monsieur. Oui oui زعما مسيو اكلي c'est grand. كي يكسراو الدينار كل حاجة ثاني راح كيكاك هذا بين الناس ويعرفوا بعضاهم. انا نقول لك هاي شلف ما حبيبنا بني شبانه. ماشي كيف كيف. نعم بعيدة. بني شبانه. ومعرفة تعرفناها دروك. Voilà بني شبانه تابع البني ورتيلان. انا c'est un homme monsieur اكلي avec un grand H. Un grand H. Ça rigole pas avec monsieur اكلي. انت ثاني ماشي مخصوص. C'est pas ça rigole pas. Je vous remercie. Ça rigole pas يا جماعة. Grand homme ويخرج لك مليار. شو كيفاش يقلب الطابله هذيك. انا بعدت على بالك، انا بعدت هذه دنيا قلب لي الديكور ولا بلا عقل برك خويا، بلا عقل برك. انا نديرو عفسه ما نطلش عليها، يروح ما نطلش عليها ونكتشفوها مع بعض. 1 2 3 بق. زيد لي واحدة، زيد لي واحدة قبل ما يعيط لنا الصامت، قبل ما يعيط لنا قبل ما يعيط لنا انا خير بلا musique. خير بلا musique يحب يقول يدير لنا موسيقى باش خير شنو انمي. شوف قال لك دير لي موسيقى هكذا هكذا واحد اللي جات. لا ماشي اللي جات. Départ هذيك الاولى اللي بدا بها، الاولى اللي رقصت عليها الحاجة، اللي رقصت عليها الحاجة بالك تاع مايكل الاولى. ايوا مايكل بالعربية. مايكل بالعربية، ايه تاع مايكل بالعربية تاع قلب قلب. لا تاع كيسموها. ايوه تاع انت المعلم. شكون؟ تاع انت المعلم. تاع انت المعلم. تاع المجرد. صح سقسيك. واه. هي انا ما عرفتش قلت لك دخلتها هكذاك. بصح هذوك قالوها لي. ما قالوا لك. انا قلت لك تاع انت المعلم وانا بك نتعلم. ما كاش منها. C'est bon. حنا دوكا نديرو الاختيار تاعنا حساب النغمة. انت الاختيار تاعك دوكا حساب النغمة هذه. ما سمعتش ما سمعتش. ماشي هذه ماشي هذه. مايكل المقلوب خويا. مايكل المقلوب قال لك مايكل المقلوب ماشي هذه مش هذه. Le 19. Le 19. Stop beating. ان شاء الله ما يكونوش دراهم ال pistache. فرصة باش ربما تاخذوا المليار تاعنا، المليار لو ينتظر فيكم انتوما اينما كنتم في 45 دقيقة ولا شوية أكثر راح تجمعنا كيف كيف، نتمنى إن شاء الله حتكون معمرة فلوس، معمرة شيك، معمرة كيما يقول لك fric، من خلال les 22 candidats اللي هما راه سوف يتم الاختيار تاعهم، راكو ça va، راكو لاباس، راكو bien، راكو en forme، راكو en forme، انا déjà رانا جايين غير crescendo غير بشوية بشوية، انا متحصلين déjà على 12 مليون 100 مليون، ونتمنى ان شاء الله أنا اليوم نروحوا نزيدوا نطلعوا، احنا ماناش من صحاب هذوك اللي يتمناو غير المليار برك، انا هكذا لا ماشي هكذا، دون اطاله لا ما نطولش عليكم، نرحبوا déjà اولا وقبل كل شيء بال la nouveau arrivé، ورا nouveau arrivé. واش راك مسيو الياس؟ Ça va الحمد لله. لاباس لاباس. Numéro 18 الياس من مدينة وهران. مدينة casting تاع وهران تاع. Oui. صحيت، الياس واش دير تاع؟ Pâtissier راني عاد نجري باش نحل. قول والله. Oui. مليحة كدير المليار كيفاش تحل pâtisserie وتبيع لنا هذيك الطارطه هذيك تبيعها لنا بواحد شحال؟ 20000 Plus 60000. لا sérieux شحال دير الطارطه في وهران؟ الله الله زعما هذيك شغل Top كاع. Une tarte mini tarte ما قلتلكش. Mini tarte. 100000 هكا. وشنو؟ ما نديروش وين؟ غير الخير هكا تاع anniversaire ولا 1000 دينار. والصغيرة انا ديك على الصغيرة اخويا انا مصباح ندير لك حساب. Mini tarte 15 les tartelettes 15 15000 15 150 ça va. ما لحقتكمش الحمى تاع رمضان تاع 25 عندك طابق في البواطه تاعك الياس. ان شاء الله. هذوك يشوفوا ال tirage وال ordinateur ماذا يقولوا لنا في ادي ولا غلي. حق لي واحد خويا شكون؟ ها يا سيدي هضر برك. تما خير من ال ordinateur روح برك. اها ودا حاب يقول وقتاش 10 بسيكي. الله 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 الله. انا بالك انا كنت ماذا بيا نتلاقاك في النصفيه، نتلاقاك في 27 وبالاخ كمال والمشارك تاعنا مع هذا الفيتيات. شوف هذه حاج كمال دركي سابق متقاعد من أصعب العشرية السوداء. الحلم ديالو يمشي للبقاع المقدسة رغم أنه صرح أن مليار سنتيم. سيد كمال حاج هني affirmatif هكذا ولا affirmatif. نعطيك انا دوكا كمال حاج هني كيفاش جا من البواطه تاعو. على بالك سمح لنا رانا vraiment désolé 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 نوضناك. كاميرات هلا قالوا له كمال شافه كان هنا بواطه تاعو، قلنا له ارواح رفد la boîte تاعو. يا درا قال لك معليش جورج زعما ادعي لي، ها يا سيدي. ومن بعد جا نعلبوها قاعد والله ما لا بالي سيدي انا. ومن بعد حبس هنا قال لي هكذا يصايد دي كاميرا تاعك. حطها فهمت على بالك يا اخي، درت كاستينغ ومشيت تحبي تجي ما كاينه حاجة ما تعرفهاش. تفضل. دابا شحال كنت متمني بان جماعة معاك؟ قول والله هذا متمني طيحت لي ال moral هكذا على بالك. والله ما انا normal كي تقولي انا كنت متمني تخلط هنا. على كل حال تراك متمني باش تلاقينا، وحنا كنا متمنين باش يكون معنا واحد اللي ان شاء الله نهاية l'émission. راني نقرا في l'affiche تاعك بلي نتايا من بين الامور اللي راك ماذا بك انه تمشي بهم لما تحصل على مبلغ محترم. ورا monsieur l'agence لا صاحب هذاك، هذا هو l'indication تاع السومه هذاك بيه. l'agence دوك رانا toujours les mêmes prix 40 مليون 42 مليون باش نروحوا للحج ان شاء الله. الحج انت هذا هو من الامنية تاعك. الحاجة اللي لفتت انتباهي ايها المشاهد الكريم هنايا باش تعرفوا اللي لفتت انتباهي، قالوا لي ودي انت اذا ربحت المليار واش دير به؟ جواب واش قال لهم؟ حنا ان شاء الله الا كان تفضل نعطيك الجواب اللي كنت صحيح. جاب واش قلت لهم؟ قليل اخا هي وقليل. انا نقول لكم مليار تاع الناس تهضر على مليار دوكا c'est pas de l'argent والله العظيم c'est pas de l'argent. علاه ديرنا هكا؟ mais c'est pas de l'argent. او je vais vous montrer بلي c'est pas de l'argent. نعم انا نحب انا les gens هكذا. صحيح انت من ولاية شلف الله يبارك. انت كنت دركي سابق راك على retraite الله يبارك. احتراماتنا الناس كامل الدرك، كان الناس الامن، الناس الحماية، والناس العسكر كامل تاعنا. اذا حنا on est très contents، on est bien d'accord. نحسوا بلي دركي ستيلو مازالوا هنا باش تكتب ال procès، mais معليش. alors le surnom تاع قال انا خويا انا كان وين نحبسو كان وين هذه راحت. تعرف القانون. ومن بعد عندنا 4 séries de 3 boîtes وعندنا une série 2 1 ان شاء الله نلحقوا لها، وان شاء الله تكونوا en position de force دائما وابدا. نعاود نقول لكم لازم تكونوا en position de force باش تنيغوسيو مع le banquier، اليس كذلك؟ صحيت. احنا la série de 5 الاولى اتهلا لي غير في هادو 500,000 راك 5000 شمعة، زادونا شمعة اليوم. او سروال، شكون اللي عنده سروال بواطه تاعو 3000 وقت تعرف منا، خلي لي غير الحموره وهذيك اللي تحت هكا والباقي هاي روح ها باش. ومن بعد يجي premier appel تاع banquier ممكن نعطيك معلومة انه ممكن ال banquier ما يعيطش mais ممكن يعيط. On est d'accord؟ OK. Une série de 5، une petite série de 5 هكا خويا ولا انا ما نتبعش football معليش. الامسيه انا امسية ها صارف خويا الامسيه. واسمه كاين حشود من العطاف. العطاف c'est عين دفله، c'est pas عين دفله، c'est pas شلف. Pardon. 300 مليون في الشهر، هذاك يقول لك oui، 1 مليار ماشي دراهم، هو يقولها. 1 مليار c'est pas de l'argent. نزيد ناكد لك نهار انا راني معاك. انا افتح لي سيدي الشابة ديال الله الله وقول لي سيدي. On commence par le deux nord. شلف هذاك هو. نبدا بالولايه تاعي وبالسيده نورا، عندها مسؤولية مسكينة كبيره. نبدا الاولى نشوفوا يا درا قداه يكون premier. مسؤوليه. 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 صح فطورك ديجا. صح فطوركم. ها يا سيدي، عندنا غير الخيط هكذا بشويه. الله. هذه الاولى تقدر تكون هذه ce n'est pas de l'argent يا جماعه، نقول لكم وهاي la preuve، وهاك خويا وابعث خويا، ce n'est pas de l'argent. زيد لي واحدة. Le 13 عنابه. 13 هكذا ما سيدي. قبل ما يفتحها. قبل ما تفتحها اخويا، بالمناسبة حبيبنا عنده رساله. C'est عنابه. عنابه يا اخي، راك متاكد؟ عباك راك في barrage هنا يا اخي، عنابه. نوصلوا سلام les Allemands الكور ولا Place d'Armes. ها يا سيدي، ها يا treize، ها يقول لي تلمساني تقال عنابه وتقولنا المبلغ اللي ما فيش. الله روح. زيد لي واحدة. فاطمة. فاطمة حاجة. صحيح. الحاجة أنا ماذا بيا تخرجي في التيراس باش تروحي للدار، بصح من جهة واحدة أخرى أنا ماذا بيا نقعد معاك. الصوالح واحد الشيء ماني في. عليك على هذا. وين كنتي انتيا، وين كنتي يا ودي؟ شفت واحد les vidéos ما فهم، مؤسسة دارت لهم شغل اخر، لقيتها فوق واسمو moto، ركبت moto مقلعه. شاو صاري راكي فرده. هيا بعتي دعوه حاكمه مليحة. اصبر البارح كانت شحال البارح جابت؟ البارح كي حليتي boîte البارح شحال كانت فيها؟ 300 مليون. لا ها 300 300 300 300 300. ننسى. 300. بالك tellement انا دخلت في العالم تاع حبيبنا دوك ما برا مليار c'est pas de l'argent. لا لا غالب. شنو نتمنى خويا؟ منا برك. منا صحيح. هيا منا برك. هيا قولي لي صحيح. بالك remarqué ماذا قلت لها؟ قالت لك غير حلت la boîte فيها، غير حلت la boîte وزعما طاحت بها من بعد دارت هكذا. شفت كيفاه؟ راح يا اخي مليار ماشي دراهم تاعك، تقلق في روحك. افتح برك. لا بزاف بزاف يعني. تسمى تخدم على الولايات. احنا ما تنساش باللي تم اختياركم انتم ماشي حساب الولايات، حساب معدل السن، حساب le métier، حساب بالك même le métier ما كاش عندنا. على بالي بلي شكون c'est un vrai chômeur de luxe، ما نقول لكمش شكون، بصح قالوا لي c'est un chômeur de luxe، de super luxe. راني نقول لك ينوض صباح الله الله، اما جا هكذا برك. ها بابا فاميلة مهدي. مهدي c'est vrai لحد الان les chiffres اللي جبتيهم كاع ملاح. اصلا نشوف هذا chiffre اللي كنا نقولوا نهضروا عليه كاع ملاح، صح ولا لا؟ لا على كل حال واش تخدميتي؟ واش تخدميتي؟ والو. والو يا سيدي، راكي تخرجي والو. واش راح نقول لك؟ البارح 200 ولا مرات 100، بصح اليوم voilà. الاولى doit assumer 30 مليون الزوجه. زوج روح. 30 مليون. لا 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 لا، c'est bon. لا، انا رايي c'est bon. بيصير. لا، البنك هو يضحك، البنك زعما يضحك. لا لا، 30 مليون. 80 مليون pistache، هذه 30 مليون غيمه. voilà، c'est bon، c'est bon. زيد لي بعد. واش هذه دبزه؟ ساد استاذ شريف 16. راني شاك كاين une somme كبيرة هنا. كيفاش قلت لي؟ قلت له راني شاك كاين une somme كبيرة هنا. انت راك شاك بلي كاين une somme كبيره؟ intuition هكا. intuition صارف صارف. هات شو نشوف لك. نشوفوا، بسم الله. بسم الله. ça va شريف؟ ça va، الحمد لله. الحمد لله. فطرت bien؟ الحمد لله. لاباس؟ شوية حيره بوراك، c'est bon. خفيف هذاك هو. خفيفة. تسجل l'émission. كاين une somme كبيره. كبيرة يعني قدماش؟ يعني ما تقوليش برك 300. والله ما على بالي. شحال كبيره؟ 100؟ شحال راك حاس يعني؟ حد 100. 100 ولا 300، هادو هما الكبار يعني par rapport هادو انت les sommes الكبيره. هذا الاحساس اللي عندك. donc تشوف بلي le jeu هذا فيه تانيك، فيه الاحساس كيما انت مع ال feeling si tu veux. كيما قلت انت مع الاول كنت تحل certaines boîtes كانوا ملاح، كان عندك un feeling مليح. donc des fois ال feeling لا، c'est de la chance، ما كان. bien sûr، bien sûr. donc ال feeling يقدر يمشي معاك، يمشي contre عليك. الاخ شريف اللي تخترته يقول لك انا ال feeling تاعي يقول بلي c'est une grande somme، وانت ما على بالكش، قول لي انا je préfère. صحيت الاخ شريف، وري له بلي يقول لك حاجه، قول له ماشي ماكش خالعني كاع، روح خويا. ماكش خالعني. زيد لي وعده. بل احنا رانا غلطين. حساب تاع البنك. وشي اوهو حاضر حاضر. استاذ كمال يقترح عليك البنك، يقترح الآن وللمرة الثانية يقترح عليك تغيير la boîte. هذه الثانية. la deuxième fois. la première fois رفضت، دار عليك proposition تاع الدراهم الأولى رفضتها 120، اقترح عليك 150 مليون سنتيم، زدت رفضتها، ومن بعد اقترح عليك تغيير la boîte، رفضت، باش يقول لك غير العلبة تاعك اذا حبيت. الاقتراح تاعو تديه ولا تخليه؟ Alors là, c'est vrai, je suis d'accord. Il y a des moments où franchement on peut هنا في ال moment هذا. On est سمعني سمعني. سمع له، سمع له خويا سيد، سمع له. يا حبيبي الله راح ما شاء الله، يا حبيبي الله يفرح ويكون ما شاء الله، يا نبي على طول على طول Je garde ma boîte. Vous gardez la boîte. شكرا لك، on garde la boîte. نتخلاو للمرة اللي كان يطلب منك بالمرة الثانية باش تغير العلبة تاعك تدخل، أنا نرفض. نحلوا دوكا سلسلة تاع deux boîtes. المزعج. اثنين نقدر نقول لك لحد الآن إلى نحينا 10 دينار جزائري، on est bien d'accord. اليوم مهما كان راح تمشي ب 20 مليون سنتيم، مهما كان. مهما كان تدي 20 مليون سنتيم، ومن بعد يا 50 مليون يا 100 مليون يا 300 مليون، ومن بعد صح انا نقولوا له قيو. نعم. انا وياك ماشي وحدك برك، انا وياك. دوك واش لازم؟ الفرق الدفره كما يقولوا لها الزمان بكري، كيش كانوا لها الفرق دفره. Bon عندنا قمر الزمان، اخ مصطفى، أمينة، غزلان. قمر الزمن. Non. La lune. La lune. قمر الزمان. قمر الزمان. تفتح la boîte تاعها، تخليني نجي نلحق بها هنا باش يا ترى قمر الزمان اللي حنا رانا تاكلين فيها شحال قلنا؟ من قلت لي؟ من وهران. من وهران. منين من وهران؟ فيرلونفيل. اونفيل؟ فيرلونفيل. فيرلونفيل. ما نعرفهاش مليح وهران. À côté كناستر. قدام كناستر. صحيتي. تعرفها؟ ها؟ وهران باش يكون في علمك فيها 9 دايرات 26 communes. 26 9 دايرة 26 communes. صح. 9 دايرة 26 communes. 9 دايرة 26 communes. تسمى لا 26 communes. كنا حابين نحوش نحنا 300 مليون. اخويا انت حاب تحيت روسي، انا مش حاب تحيت. لا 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 لا، انا ça me fait ni chaud ni froid. انا ماذا بينا ديدينا تروح صح ولا لا؟ لا حنا باش au moins العشية، باش العشية تتسحر تخمم باللي minimum راك رايح غير ب 20 مليون صح ولا لا؟ لا بصح هل la boîte تاع قمر الزمان في هذه الامور؟ قمر الزمان تفضلي. قلت باللي دعوتك واصله، دعوتك واصله على بالي بلي تعجبني من قلبك. Je te remercie. زيد لي واحدة، زيد لي واحدة اليوم. حاج حني كمال مهما كان سين رايح ب 20 مليون سنتيم تقتسموا أنت مهما كان، تقتسموا مع واحد اللي بعثنا رسالة قصيرة لحد الآن وانت نظن بلي انتهى التصويت. تفضل. Le 1 مليار أمينة. أها أمينة، امينه رقم 20. امينه. سوناتيبا. Non، l'auberge. نعم. l'auberge. L'auberge. يعرف كاع الزنقة تاع كاع وهران. تاع شارع. الولاية. فهمتش انا هذا. عندهم un quartier très populaire، c'est زعرورة، زعرورة. واسمه زعروره في تيارت. الله يبارك. ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. انت لا من l'auberge. صحيت، l'auberge. يا حي على l'auberge، يا حاج. استنى تشوف دقيقه. يا ربيع. لازم لها قاعدة. يا ربيع، عليها قاعدة هذه. لا، normal. Normal. Premièrement, il faut saluer M. Hadj Henni Kamal pour la sportivité. Il faut le saluer pour ça. حلينا دوك les deux boîtes. قاتلنا هادوما. Oui. عطيت لك 150 وما حبيتش تديهم. دوكا باقي لك 100 مليون، 50 مليون و20 مليون سنتيم. شي قال؟ قال لك انا مديت لك 150 مليون، انت ما حبيتش تاخذ. قول له la somme اللي نديها عندك le un dixième من عندي pourboire. ها يا سيدي، ها يا سيدي، حاضر. البنك يقترح عليك الاخ حاج حني كمال مبلغ 530 ألف دينار جزائري. ما واش بيه هذا؟ راهو هاكا وهاكا. Qu'est-ce qu'il veut؟ دوكا 120، انا راني curieux. Oui، 120 مليون، واش حد تقول له دوكا؟ قبل ما يهضر. قبل ما تهضر. قال لك عمري في حياتي راني داير 86 بلاد. قال لك عمري ما طيحوا لي قدري. بصح واش هو متحمل المسؤولية تاعو. قال لك ما كانش مشكل خويا، راهو خاطش. قال لك قطعه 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 مازال. لا خاطرش انا قلت لك باللي tu lui passes mon grand chaleureux bonjour. حاضر. Est-ce que vous êtes disposé à faire la réponse à monsieur؟ بعث له il veut vous faire passer le bonjour. قال لك انا pour le moment j'aime pas parler aux candidats هادو. تعرف واش قال لك؟ هذه واعرة هذه. نقولها. لا لا واعرة. نقولها معليش. قال لك قيو. قول له طر. حسيبي. زيد. ماذا يقترح البنك؟ الله أكبر. لا غسنا دوكا باش l'émotion ما تديناش. Oui. البنك يقترح عليك plus sérieusement مبلغ قياسي آخر 150 مليون سنتيم. Il me fait rire. والله. والله il me fait rire. Ne pas تانيك تدينا l'émotion. Est-ce que c'est calculé de votre part؟ Est-ce que راك تتبع؟ Discute, on rigole et tout, mais ça c'est la deuxième offre. محترمة جدا. راني حشمان من الشعب الجزائري. عمره ولا سمعها. صح. أو حشمان منك قال لك. خليه 1 2 3. شكرا لك، شكرا لك. هذه تاع الغنية. افتح لي بطل. روح لي الخطورة هذوما. Le nouveau candidat Ilyes. الحال. Le nouveau candidat الياس. سيد كمال راهو يطلب انا والاخ الياس tapis برك. الاخ الياس هو اللي راح يفتح له ال nouveau candidat تاعنا اليوم. pâtissier قال لك tarte فوارا ندير 100,000. امبارح راني في دبي انا. هي اللي غادي يلقاها هنا. ها 1000 دينار avec grand plaisir. هذا بينا، تفضل. بسم الله. sorry برك نضرب الله. شكرا ضربت الله. هيدك ضربت الله. شكرا. دقيقة، شحال قلت لي؟ 1000 دينار. 1000 دينار. Qu'une grande tarte، une petite tarte دير 1000 دينار، mais grande tarte دير 1000 دينار effectivement. بصح كاين des tartes، كاين des tartes بالمبلغ اللي حيجبدوا لنا هنا. Peut-être. Je pense que oui، je pense que oui، انا mon avis كاين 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 fort كاع. ياس ابعتها لي هذه، هاني وجه. كيف نجيبوا عطاء؟ صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي، انا ملاح، انا ملاح. فاش؟ رانا ملاح هاد الساعة. واش هاد كاع فاش تقول؟ الحمد لله ما شاء الله، خمسة وخميس مازال كاين 20 مليون، 30 مليون، 50. كتنحيهم تنحينا نيليمينيهم ال côté تاع 10 دينار، 1000 دينار، 5000، 7، on sera vraiment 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 en super position. شحال مازالنا؟ حنا دوكا رانا رفضنا العرض الاخير اللي قدم. السوم انا ما يدخلش من اللعبة. انت عباك عندك problème، انت تمشي ب 1 مليون دولار، 2 مليون دولار. Donc كان 150 مليون سنتيم رفضناه. حلينا اول علبة كانت تاع الياس فيها 3000 دينار جزائري. بقاونا زوج في هذه السلسلة قبل ما يكون عندنا اتصال من طرف البنك. تفضل الاخ كمال، والمشوار مازال متواصل. سي عبد الحكيم. السيد عبد الحكيم. هذا منين عبد الحكيم؟ الاخ عبد الحكيم قال لي هو منين؟ حنا هذا السؤال رانا نطرحوه حنا اصحاب الانتاج منذ اكثر من حكيم، لم نعرف لحد الان هو منين. خاطش هو راح دار casting في وهران في الجزائر، وعندنا من وهران من الجزائر، انا من الجزائر، والناس كانوا راح يقولوا انا من الجزائر. هو عنده على كل حال الحمد لله والله يبارك وما شاء الله فروع وجذور في كامل التراب الوطني، ما حتى ما وراء البحار. شبيه هذا الاخ عبد الحكيم؟ عبد الحكيم يصبر عليا برك شوية هكذا، ما عرفكش بصح هو à la base هو يسكن في بليده. D'origine kabyle. و d'origine kabyle. Kabyle منين la région؟ تيزي وزو. لا سور. غير بوماس. اسنا تيزي وزو JSK متكيلي على الباب دقيقة برك. Voilà. دقيقة برك. قلت لي d'origine kabyle. Voilà. On est bien d'accord. OK. الله يبارك. في الحكاية هذه كاع اللي نحكوا فيها ورانا نلعبوا ورانا هكذا، حنا اكدنا la concentration تاعك، صح ولا ماشي صح؟ Il faut pas la perdre. مليار هذاك معليش. وين هذاك مليار تاع زعما بالك باللي هذاك مليار. انا ومن بعد ولا راه ورا المشكل. ورا المشكل. مالك قال لك ورا المشكل؟ اعطي له الهدية تاعك. اكتب المليار ورا المشكل. انا مكان. عادي. ورا المشكل. هو ما كانش مشكل، هو شنو انا قلت لك ما لازمش تانيك تضيع التركيز تاعك، la concentration تاعك، faut pas تروح لك هذا ما parce que هذاك la faute تاعو ما درنيش الموسيقى اللي نبغيها. دوك تحصلها في الانتاج. اعطيني الاغنية تاعو. لا c'est fini. اعطي له الاغنية تاعو. قلت لنا مليار ماشي دراهم، اعطيني الاغنية تاعو. السيد هو ما دارش الاغنية، اعطي له الاغنية تاعو خويا. عطينا une boîte. Quelle boîte؟ Une boîte في la série هذه. Ah bon؟ عطينا une boîte. La une. Un. زينب، الاخت زينب، كي راح لنا المليار دير في بالك، كي راح لنا المليار دير في بالك بلي ما تنساش باقي لك 300 مليون، 200 مليون، 100 مليون، 50 مليون، 30 مليون، 20 مليون، رغم انه رفضت مرتين عرض 120 مليون سنتيم و150 مليون سنتيم. هاي ليس كذلك؟ اخر علبة بالنسبة للسلسلة هذه. الاخت زينب تفضلي. ايوه قال لك les prix اللي كنت نمدهم لك والاقتراحات والله كانوا في وجهك برك، انت ما حبيتش تسمع لي. الاخ حاج حني كمال اللي رفضت مرتين عرض تاع البنك 120 مليون سنتيم، ومن بعد الحق الى حتى رقم قياسي لحد الان 150 مليون سنتيم. كنت متالق وتفتح في علب ممتازة، كانت باقيتنا العلبة عند الاخ عبد الحكيم. بعدها زدنا راحت لنا مبلغ من عند الاخت زينب تاع 200 مليون سنتيم. حكي الاخ كمال الان البنك يدير لك عرض اخر خاص بتغيير، انا نخليك تريح ونطلب من المشاهد الكريم باش يقعد يتواصل معنا من خلال ارسال رسالة قصيرة ل 660 على مرحلة كانت ممتازة، ومن بعد زدنا مرينا بمرحلة واحدة اخرى اكثر اللي كانت شوية صعبة. المرحلة هذه اللي كانت خلتنا باش انه في خلالها ترفض عده عروض قدموهم عليك، اقترحوا العروض هذوما خاصين بمبلغ 120 مليون سنتيم، بعد 150 مليون سنتيم، ومن بعد البنك زاد اقترح عليك مبلغ تاع لا عفوا اقترح عليك تغيير العلبة. تنساش هو الخصم تاعك او من جهة اخرى هو ماذا به يدخل لك الشك وغيرها من الامور. يقول لك يا ودي من فضلك هل تدي ولا تخلي العرض تاعي خاص بتغيير العلبة؟ عليك هذه الفكرة. انت راك تشوف فيا تستنى مني نقول لك حاجة ما تقوليش. ما نعرف انا je prends mes décisions seul. كيفاش؟ سبحان الله العظيم، ماكل 80 مليون pistache وما تاخذش décision seul، انت مريض ولا؟ شبيه راك تاخذها ماشي غير seul، راني قاعد انا هنا. اسمعوا يا جماعة، هيا روح. Non, je garde ma boîte. On garde la boîte؟ On garde la boîte. 1 2 3. Merci, allez bon courage. نحلوا série de 3 قبل ما نحي لي الخضوره، نحي لي 1000 فراك، نحي لي 5000 ونحي لي 7500. يحب يقول دينار 750,000 500,000 وال 100,000 نحيهم منا. هاي خولة خاها خولة يا وخولة راهي تبسها، راهي الدعوة دراهم كبارة وش واش حاب نقول لك خولة؟ دوك نلقاو six chiffres officiel. معليش تفضلي. صحة فطوركم. صحة فطورك خولة. بصح c'est bien، c'est bien خولة، تسمى انت راكي غير ب les grandes sommes، c'est bien. صحة فطورك. Ça va لاباس؟ الحمد لله. ما تزعفيش عليا بصح.